Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans ma chaîne YouTube. Et je vous remercie à laquelle les commentaires nous شجعوا. Et by the way, كامل les commentaires قريتهم و ça me fait un grand plaisir. Voilà. والحاجة اللي ça me fait un grand plaisir, je parle de نحس بدي وصلت لكم الميساج، بدي المعلومات اللي عطيتها لكم استنفعتوا بها، هذا هو الأهم عندي. Voilà. Donc la vidéo تاع اليوم, c'est une vidéo, elle est très importante pour moi, franchement, et راني عارفة بدي elle est importante même ليكم, les jeunes filles, les dames, les femmes, tout âge, كامل الأعمار, parce que هاد la vidéo فيها المحتوى تاعها كما راكم تشوفوا الأناقة بصح بالنظافة تاعك بلا propreté. Parce que je voulais نعمل لكم الأناقة في الأول، ودايوغ عملت لكم une فيديو بديتها العام اللي فات، وهاد لا فيديو سيتي المحتوى تاع الأناقة، ودوك نوريها لكم كي نعمل لا دوزيام فيديو مور هادي تشوفوا المحتوى تاع تشوفوا لا فيديو كي بديتها. شعري دايوغ كان هنا قصير، مي ربي ما كتبش كلشي بالمكتوب. دونك هاد لا فيديو سي الاناقه وكيفاش تكون انيقه بلا بروبرتي تاعك. وفرانشمون فيها بزاف لي زيتاب، ماشي غير نقول لكم كيفاش تكونوا بروبر ولا هذه الناس كاملين يعرفوها، بصح فيها بزاف لي تروك كيفاش تكون انيقه. نهضر لكم على لي كور، نهضر لكم على لي ديفيرون لي كور، نهضر لكم على شحال من حاجه اللي فريمون الي امبورطونط. دونك شوف لا فيديو حتى للتالي وما تباسي حتى حاجه، باسكو كلشي مرتبط، هذا مرتبط مع هذا. فوالا الوغ نبدي لكم لا فيديو. في الاول كامل خصك تحب تكون انيقه. الحاجه الاولى سي تبدي من هنا، من عندنا حنا. الانسان كي يحب حاجه يعملها، سي اون فو اون بو. دونك الا ما راكش حابه كاش حاجه تحقق لك تعملها، ما توجور هذاك العقل تاعك الباطن توجور يكون مشوش كيما نقولوا. ما تجيكش في كل شيء بنادم لا يحب يعمل حل مشروع، لا في كل شيء. دونك خصك تحب تكون انيقه، تعمل لهذيك ليدي باش تكون انيقه. والاناقه سي با غير اللبسه، غير كاين اللي عندهم دراهم وكل شيء بصح ما يعرفوش يكونوا انيقين، ما عندهمش هذيك تحس نورمال. هذه حاجه نتعلموها وتوليو انيقين، وكي يشوفوكم تقولوا واو هذه اليغونت. وانا جادور دونك نبدي لكم الحاجه الاولى اللي تعملوها في لا بروبرتي. خصك تلبس لا دوش. الحاجه الاولى لا دوش، elle est très importante la douche. Donc il faut au moins انا pour moi chaque 2 jours. بصح اللي ما عندهمش الماء تو جو كومبرون، دونك كان سي بو chaque 3 jours. واللي encore plus ما عندهمش الماء يمشيو للحمام ولا لي دوش تعرف برا une fois par semaine. بصح il faut laver les cheveux تاعكم chaque 3 jours. c'est très important تغسلوا les cheveux تاعكم chaque 3 jours باش ما يقعدش هذاك لو غرا و c'est pas élégant la vérité. voilà donc la douche هي الاولى. les cheveux bon راني عامله روتين دو شوفو كيفاش vous lavez les cheveux تاعكم اللي عندهم les cheveux gras et raides. ودوك نعمل لكم plusieurs روتين ديسي في لو فيوتور ان شاء الله باذن الله، الى ربي يكتب. دونك لا دوش هي الاولى. لا دوزيام لو دوزيام خصكم تعتنيوا بلي شوفو تاعكم. خصكم il faut faire des bains d'huile pour les cheveux. il faut تعملوا كيما نقولوا لي ماسك على حساب لي شوفو تاعكم. بون جي بارلي ديجا في لا روتين تاع لي شوفو غرا لي عندهم لي شوفو غيد دي غرا ما تعملوش لي ماسك، جي ديجا بارلي. دوك نعمل لكم ان شاء الله باذن الله، دوك نهضر لكم على لي شوفو اي تو. بصح جو بونس لا ماجوريتي عندهم اون ايدي، ومعليش ان الذكرى تنفع المؤمنين. نعمل لكم لي فيديو ان شاء الله باش تعرفوا وتكون عندكم اون ايدي على حتى لي برودوي جدد اللي استعملتهم واللي عجبوني. دونك هذه الحاجه الاولى لا بروبر لا دوش. الحاجه الزوجه خصكم l'épilation. il faut faire l'épilation. donc l'épilation elle est très importante pour le corps.
كاين اللي ما يعملوش ليبيلاسيون بوغ نورمال هذه حاجه نو il faut faire l'épilation bon غار اللي ما يعملوش ليبيلاسيون مي l'épilation elle est très importante surtout à la cire l'épilation à la cire elle est importante l'épilation à la cire parce que la cire qui نوض le poil ينوض رهيف وما يعملكمش هذوك les boutons. Franchement, l'épilation de la cire, elle est très importante. Chaque 1 mois ou chaque 20 jours, تعملوا épilation تاع كامل le corps de préférence. واللي ما تحبش تعمل la crème de préférence la crème خير من الغازوار parce que la crème ما تيريتيش la peau كيما الغازوار. صابو الحديد مع la peau يخشن الشعره ويريتي لا بو دونك سي با دو تو كونساي انا جو ديكونساي لو غازوار بصح اللي ما يحبوش ايتو بصح il faut toujours faire l'épilation toujours vraiment il faut enlever les poils parce que surtout dans le corps parce que les poils يعملوا c'est pas élégant la vérité c'est pas élégant voilà ou je conseille اللي خاطيهم l'épilation بلا cire et tout au moins كي تعملوا l'épilation بلا au moins عملوا les endroits sensibles بلا cire au moins bon le bas شو هاد la vidéo c'est pas pour les hommes donc j'aimerais bien que يخرجوا les hommes c'est une vidéo pour les jeunes filles et les femmes et je suis obligée de parler faire les trucs donc s'il vous plaît خرجوا هذه سو فيديو بور لي فام وانا اصلا نحشم نهضر ونعرف بدي حتى لي زعما هم يسمعوا ماشي نهضر دي تروك في لا بروبريتي تو بيان سور وميم الا هضرت على دي زوندوا سنسيبل نعرف كيفاش نهضر بصح نحشم يسمعوني لي زون فوالا دونك بون هذه voilà c'est ça ce que je voulais dire donc كي تعملوا ليبيلاسيون بلا سير لو با ما تعملوش لو تو عملوا غير عملوا les endroits comment dire bon ça c'est une esthéticienne هي تقول لكم de préférence mais ما تعملوش كل شيء بلا سير صابو بدي c'est pas bien كي تعملوا tout le temps بلا سير في les endroits sensibles في le bas عملوا في les aisselles بلا سير و parce que la cire كما قلت لكم تنوض le poil رهيف et tout voilà هذه هي l'épilation elle est très importante والله العظيم surtout وكاين اللي تقول لك انا شو جون في جو في با l'épilation معليش بون كامل زعما يبان لي كامل زعما لا ماجوريتي يعتنيو بلو كور تاعهم وهذا بصح كاين فئه اللي ما يعرفوش كاين فئه اللي ما قالولهمش لي بارون تاعهم ولا يحشموا ولا هاد الفئه انا راني نهضر معاهم وكاين فئات اللي ينساو الهموم ولا جو سي با موا الوغ سي بون تنسى راسها نو يفو تعتني بلو كور تاعك سي تري امبورطون لو كور تاعك اعتني بنفسك في لو كور تاعك لداخل روح النفسيه تاعك لداخل الي امبورطونط افون واحد اخرين فوالا دونك هذه هي كاين اللي تقول لك لا انا حتى نزوج باش نبقى نعمل ليبيلاسيون طول طون نو il faut تعمل كي تكون ان طونك جون في باش تحس بليليغونس تحس بلا بروبرتي تحس سي تري امبورطون فوالا دونك ليبيلاسيون راني هضرت عليها ودوك ان شاء الله باذن الله نعمل لكم حاله فيديو ان شاء الله باذن الله الا ربي كتب وحب نعمل لكم ان فيديو نهضر لكم على ليبيلاسيون ما هما لي سير اللي تحتاجوهم باسكو كاين بليزيور سير في لو كور سي با اون سول سير كاين لي اون سول سير يعملوا بها وهذه سي دي كونساي دوك نعطيهم لكم سي تري امبورطون والله لي جو بونس ما يعرفوهمش زعما لي ابار لي زيستيتيسيان واللي يعرفوها لي فريمون متمكنين يعرفوا هاد لو تروك فوالا دونك هذه هي لا troisième étape les corps c'est très important les corps كاين اللي ما عارفاش ميم با كاسكو سي وهذه سي كولتور اوروبيان لي كور وسي فري هنا ما عاطينش هذيك لامبورطونس لو لي كور اي تو نورمال الا ما عرفتوش ولا نورمال حتى واحد ما يزيد متعلم حتى انا سمعتها صافي لونطون اون ايميغري على بارلي دي لي كور يعني انا كنت في الليسي ولا جو سي با فوالا دونك نورمال راني هنا باش نوري لكم اي حاجه تحتاجوها والله راكم كي خواتاتي وفي سبيل الله فوالا دونك لي كور ما هو لو لي كور
راني جبت لكم دي بليزيور غام تاع لي ليكور اللي انا سيتهم بليزيور فوا جادور لي ليكور. لو ليكور واش يعمل؟ الحاجه الاولى قبل ما نوري لكم لي ديفيرون ليكور، لو ليكور واش يعمل؟ لو ليكور يدعدل لكم لا بو تاعكم باسكو لا بو تاع لو كور الي امبورطونت، ماشي غير لو فيزاج حتى لو كور، باسكو علاش في المشطه تنشف لا بو، بديو تحسوها ايريتي تنشف فوالا. دونك il faut لو ليكور في المشطه، سي تري امبورطون في المشطه وحتى في الصيف. بصح في الصيف انا جو مي دي ليكور سبيسيو pour l'été ou des décors spéciaux pour l'hiver. Voilà. Ou le décor faut تعملوه tous les jours. Tous les jours il faut mettre un décor. Le décor الحاجه الاولى اللي هضرت عليها صح hydratation. الحاجه الزاوجه يعطي لكم une bonne odeur. Vraiment vous sentez la fraîcheur, vous sentez هذيك le bien-être, vous vous sentez hydraté. Franchement, le décor, c'est très importante pour moi. C'est très importante pour l'élégance, la propreté de l'élégance. Voilà. وهذه علاش بديت بها في l'élégance, la propreté, parce que هي الأهم من اللبسة. La propreté فيها 60%. Le travail de l'élégance, ويبقى 40% اللبسة. C'est tout, je vous jure. La propreté كي تكون propre وتعمل لي تروك اللي يعطيو لك هذيك لا فريشور لا بون اودور لا بون فرانشمون هذيك سي لو تو فوالا. دونك لي ليكور كيما قلت لكم يعطي لكم لا بون اودور لا فريشور اي تو. دونك نهضروا على لي ليكور دو ليفر. لي ليكور دو ليفر ما هما؟ شوفوا انا الدروا اللي راني نستعملو هاد المره لو ليكور هذا شريتو جديد وفرونشمون عجبني بزاف، عجبني و جو بونس نبدي توجور نعمل بيه ابار يخرج واحد خير منه. هذا سي بودي ديزرت فانيلا. انا نحب لا فاني، نحب لودور دو لا فاني وفرونشمون شوف داش زعما فريمون جو مغيغال بهاد لو ليكور فرانشمون باسكو انا جو مي tout le temps tous les jours et j'adore وفي لودور الي توب فرانشمون جو vous le conseille. هاد لو ليكور هذا il fait 110 000 لا راه باين لكم وخلاه لي 100 000 وفرانشمون 100 000 يفوت لكم. انا شريته صافي 2 موا جو بونس ولا 1 موا اي دمي وفرانشمون راه رفد لي غير هكذا. pourtant j'utilise tout le temps فرانشمون هاد لو ليكور جادور راني اوروز به فوالا. دونك كاين ان ليكور اللي حتى هو جو لو كونساي بور l'hiver. bon اللي عندهم شويه دراهم باسكو ماشي كامل elles se permettent مي نورمال دوك نقول لكم ما هو تعويض على هذا سي فيكتوريا سيكريت اي هذا سي لو ميور وفرانشمون سي فري ماشي لو ميور l'odeur, hein, je parle de l'odeur, c'est le meilleur ou parce que هضروا عليه كان بزاف les youtubeurs et tout ou j'ai voulu tester ou franchement j'adore هاد لو ليكور. شريته الى 2000 دينار ولا 3000 بصح سي لو فري. هذا سي لو فري فيه لودور الي توب فرانشمون الي توب. بون هاد لو ليكور هذا كنت نعملو حتى في ليتي وكنت نعملو غير بوحدو باسكو شوف قلت لكم حلا لاستوس في ليتي. هذيك كنت حابه نعمل لكم فيديو في ليتي بصح معليش نعطيها لكم معليش راه عاده ما وصلش ليتي بصح معليش باش تكون عندكم اون ايدي. ليتي il faut pas mettre beaucoup de parfums هذوك لي فور non il faut mettre des هكذا ليجي و j'ai trouvé que هاد لو ليكور فيه l'odeur vraiment ça reste هذيك l'odeur تبقى فيكم لا فريشور. خاطر ليتي السخانه وتزيدوا الا زدتو ان بارفان ديفير يكون فور عبالك تحسوك شغل تنغمو. دونك حاجه ليجير سي توب. دونك كنت نعمل غير هذا وفرانشمون كانت تبقى لي 6 هكذاك وزعما كي نقرب راسي زعما تبقى توجور لودور فوالا. دونك هذا il est top je vous le conseille اللي عندهم بيان سور.
وكاين plusieurs gamma plusieurs odeurs j'ai pas testé les autres odeurs تستيت غير هذا وهاد الصيف جي اشتي ان اوتر بصح ايميتاسيون هذا لو ليكور حتى هو كي تشوفوه سي ابوبري لا ميم كيف بون هذا فيكتوريا كيف vous pouvez dire c'est كيف بصح فيه بحال بتيت ديفيرونس بون هذا سي اكوا سي لودور دو لا مير كنت نعملو في ليتي هذا ماشي في ليفر في حالو دور شابه بزاف وكان يبقى حتى هو كان يبقى ويدغاتي بصح فيكتوريا سيكريت هذا لو فري يقعد بلوس بصح اللي ما عندهمش زعما فريمون حتى هذا يفي 100,000 هكذاك وفرانشمون الي بيان زعما يفي لافير وحتى هو في اون اودور ما تقعدش كيما فيكتوريا سيكريت تقعد حتى 4 اور ولا هكذاك ويقعد من بعد لا ليدغاتاسيون الي بيان فوالا دونك اللي ما عندهمش يشريو ليميتاسيون حتى هو الي بيان كاين هذا لو بوتي مارسيي انا جي اوتيليزي بزاف لو بوتي مارسيي لو ليكور تاعو و صافي 3 ans ولا 4 ans وانا اوتيليزي 3 ans هكذاك بون هذا البلو جو كونساي في ليتي هذا يلي ليجي هذا سي بور سيش بصح في ليفر لا بو تكون تري سيش دونك جو كونساي تشريو لو جون الي بيان زعما كاتبين دايوغ بو تري سيش دونك الي هيدرات تري بيان كاين ان ليكور حتى هو هضرت عليه في اون دو مي فيديو سي ان ايشانتيون هاد لو ليكور سي تاع ايفروشي حتى هو فرانشمون hydraté d'une façon top vraiment j'ai adoré شريتو غير صغير هكذا وهضرت عليه اللي راهم متبعيني راهم شافوا لا فيديو جي ادوري فرانشمون il hydrate très bien حتى لا غام تاع ايفروشي الي بيان دونك جو كونساي هادو لي ليكور سي تري امبورطون في لي ليكونس الا خصك تكون انيقه عمل لي ليكور tous les jours le ليكور tous les jours الحاجه الرابعه c'est les parfums c'est l'élégance c'est la fraîcheur c'est la confiance en soi vous pouvez dire tout ce que vous voulez des trucs هكذا داخلين في l'élégance et tout franchement les parfums c'est indispensable il faut mettre des parfums tous les jours bon نهضر لكم على حتى على لي بارفان جبت لكم دي جور على لي بارفان ونعطي لكم دي بتي استيوس هكذا على لي بارفان كاين دي بارفان ديتي و دي بارفان ديفير بون ما نعطي لكمش لي غام اي تو ني حابه نعمل لكم اون فيديو سي فري على بالك مانيش ما عملت لكمش بزاف لي فيديو هاد لي ديرني مومون الله غالب كنت لاهيه والوقت ما كانش عندي ما عندي بزاف لي سوجي وربي راه شاهد بصح كلشي بالمكتوب ربي كيحب حاجه نعملوها دونك ربي ما كتبش وهاد لا فيديو ربي كتبها باش نعملها لكم فوالا دونك الى ربي كتب نعمل لكم اون فيديو على لي بارفان ديتي لي بارفان ديفير لي بارفان اللي يعجبوني ما هما لي بارفان اللي يعجبوني ونعطي لكم هكذا دي بتي كونساي على لي بارفان اي تو ce que je vous conseille على les parfums شريو les parfums d'hiver اللي يكونوا forts les parfums d'hiver forts و les parfums d'été يكونوا légers ou sucrés انا pour moi les parfums d'été c'est sucré وهذوك الحامضين شويه تقدروا تعملوهم حامضين وشويه سكري تقدروا تعملوهم حتى في ليفر بصح يكونوا فور دونك اللي عندها لي مويان تعمل لي بارفان فري لا مارك انا جو كونساي توجور دو ميتر دي بارفان فري باسكو الفري تشوف الفري كما نقولوا حاجه شابه لودور شابه سي اليغون سي شيك سي با امبورطون يكون عندكم 100 بارفان نو تشري ان بارفان يكون فري وتعملو tous les jours بصح tous les jours ماشي غير في الحراس tous les jours باش تكون انيقه خصك tous les jours tu mets un parfum le parfum tous les jours voilà donc le parfum vrai حاجه indispensable اللي ما عندهمش فوالا اللي ما عندهمش لي مويان سي با اوبليجي تشري بارفان فري وتي ما عندكش نو كاين الحل تعمر البارفان
راهم يعمروا لي بارفان يعمروهم ولودور سي لا ميم. بون انا جوتيليز توجور لي بارفان فري. بون انا ما نحبش نقول انا ما نحبش نهضر، بصح كي تجي هكذا نعطي لكم كونساي ولا بالسيف نقول لكم انا نعمل ونعطي لكم هكذا دي كونساي فوالا. بصح سي با اوبليجي كما قلت لكم اللي ما عندهاش معليش. انا جام لي بارفان فري و جي توجور اوتيليزي دي بارفان فري. بصح جو سوي كوريوز انا دونك جي عمرت deux parfums وهادو راهم باقيين لي هادو لي بارفان. جو فولي سافوار لودور اسكو كيف ولا لا. فرانشمون جو جور كو عمرت دو بارفان. ها هو هذا يتعمر هذا الى 30000 ولا 20000 ولا. وفرانشمون نخلعت على بالكم بدي لودور كيف لودور كي تعملوها لا ميم اودور كيما الفري كيما هذا المعمرين ils sont plus fort. J'ai pas aimé les sont plus forts. Ça veut dire تعمل وحده ماشي plus fort بحال فاصون شغل شويه تغم بصح سي لو ميم لا ميم اودور. ابار هادو المعمرين مزيتين كي تعملوهم تحسوك شغل كي مزيتين. هذا مكان عمرت سي و غيرلان انسولونس. جادور هاد البارفان تاع غيرلان انسولونس و سي دونك بون عندي هذا سي. علاش جبته لكم غير باش نقول لكم بدي سي تري اليغون هاد لو بارفان. جادور هذا سي ان بارفان. بون ما نهضرلكمش على لي جور دو بارفان. جبت لكم غير هاد لو بارفان فيكو ديجا عمرت واحد دونك غير باش نعطي لكم الاخر و او ميم طون باش نقول لكم بدي اللي تحب تشري ان بارفان شري هذا سي. واللي ما تحبش يكون فور باسكو هذا الي فور بصح ماشي هذاك لو بزاف. صافي دير يبقى فيه كي تعمل يبقى لودور تكون كاينه بصح من بعد يعاود يبقى غير فيك. وفرانشمون سي حامضه لا كولور شويه حامضه شويه سكري ان بو وفيها شويه لودور دو روز جو بونس دو روز. سي تري بون سي. دونك اللي تحب تشري ان بارفان مانيش عارفه كاسكو ما هو تشري سي بصح خصك دو بريفيرونس يعطي لك تعاملو تمشي للدار وتعاملو وتخمم مع راسك باسكو دي فوا تشري ان بارفان وعاود كي تمشي للدار عاود ما تعجبكش ولا جو سي با موا فوالا. دونك هادي هضرنا على لي بارفان. il faut mettre le parfum tous les jours. بون كاين اللي يعملوا غير شويه وكاين اللي يحبوا بزاف. انا ما عنديش بروبليم بصح جو بونس خير الامور اوسطها. ما تعمل بزاف ان بوين كو تنغم ما تاش تتنفس وما تعملش كامل ولا غير هكذا غير الشايله ما كانش فوق هذاك لو بارفان. اعمل هكذا شويه يقعد فيك فوالا. تقدم تشري دي ان ميني بارفان. راهم كاينين دي ميني بارفان وتعبيه معاك في الصاك ومن بعد عاود كي تزول لك ولا تعاود تفمي فوالا. دونك لو بارفان il est indispensable في ليليغونس indispensable. هذه حاجه اللي وكامل هاد لي زيتاب خصكم تعملوهم فوالا. دروا فوتو لي تروك كيما نقولوا لو فيرني هاد لي تروك هكذا داخلين في ليليغونس. وحتى لا بروبرتي وي لا بون انا نهضر لكم على لا بروبرتي بصح جي فولو ندخل لكم حتى لي فيرني باسكو لا بروشين فيديو نهضر لكم على اللبسه على فوالا. دونك دو طون اون طون تعمل المانيكور والبيديكور. سي كوا المانيكور والبيديكور؟ تمشي عند ليستيتيسيان وتعمل لك هنا لونغل تليمي لك. كاين اللي ما معتنينش بلي زونغل تاعهم و سي با بو فرانشمون سي با بو سي با دو تو اليغون. لي زونغل سي با دو تو اليغون كيما تكونش معتنيه بلي زونغل تاعك ما تليميش لي زونغل تاعك ما ليماج دي تري امبورطون تري امبورطون. تشري اون ليم بوحدك تعلم وتليمي سي تري امبورطون. كي تشوف وحده هكذا لي زونغل تاعها ماشي ليمي سي با بو سي با دو تو بو سي با اليغون فوالا. دونك هذه هي il faut limer les ongles تاعكم. وكاين اللي دي فام ماريي تو الله يحسن معاهم كاين دي فوا الاوديان تو وحتى كيما نقولوا لي ليغوم تو كي هكذا
الاوديان اون جينيرال وحتى لي ليغوم كيقطعوهم ايتو شغل يعملوا كاين دي ليغوم يعملوا لو نوار في لي زونغل كيما كيسمو الخرشف كيما هاد لي ليغوم يعملوا لو نوار ويبقى لهم هكذاك ان نوار شوف ليستيتيسيان واش تعمل لكم تسليمي لكم وتنحي لكم هادوك لي كوتيكول هنا هادي لابو الزايده هذيك لابو سي با بو سي با اليغون والله كي تقعد هذيك لابو هكذاك سي با دو تو اليغون وهذه سي بالاوديان سي بلي ليغوم اي تو كيما تاع صاي بون تسمح في راسك دونك il faut toujours انا توجور دي فوا يجيو عندي لي كليونط وخاطري ما نعدش خصني نقول لهم شغل نعطي لهم هكذا كونساي تو معليش في سبيل الله فوالا نقول لها نحي يلفوت نحي هذوك لي كوتيكول باش تكون الحاجه سي بو سي اليغون تشوف لي زونغل تاعك شابين فوالا دونك حتى تحب نفسك كي تكون هكذا تعتني بنفسك كي تولي تحب نفسك و سي تري امبورطون فوالا دونك تنحي لك لي كوتيكول تكروزي لك لونغل تنحي كامل هادو لابو من هنا لي كوتيكول وتعمل دو طون ان طون هكذا لي فيرني سي تري امبورطون في ليليغونس دونك راني جبت لكم هذه لا بروبرتي او ميم طون الانوثه تدخل حتى في الانوثه تكون فوالا كيوت فوالا دونك لي فيرني لي جو لي كونساي في ليفر سي دي فيرني انا جادور في ليفر سي لو نوار بلاك جادور لو بلاك وميم اللبسه راها تري على مود لو بلاك راني قلت ما نهضر لكمش على اللبسه بس معليش راني هكذا دي فوا تجي هكذا نهضر لكم هكذا دي تروك اور سوجي لو بلاك راه تري على مود راه تريندينغ تاع هاد لا بيريود لو نوار فوالا دونك انا جادور لا كولور نوار جادور وسورتو لو فيرني دونك تعملوا ان فيرني نوار سي تري اليغون سي تري بو يجيكم مع كلشي سورتو في ليفر سي تري بو فوالا دونك لو نوار كاين عاود لي كولور حتى هما لي بون هادو سي دي كولور انا اللي نحبهم و جو فوا كو يجيو في ليفر هذه هي ما كل واحد واش يحب يعمل لي كولور بصح راني جبت لكم دي كولور اللي يجيو في ليفر كاين كولور غرونا سي تري بو سي تري اليغون سورتو الا تكون لابسه اون توني غرونا سي تري بو ودوك نعطي لكم لي كونساي تاع لي كولور اسمي يجي مع لا كولور اللي تجي مع لا لوتر كولور دوك نعطي لكم نهضر لكم في لوتر فيديو Donc le grenat c'est très beau, le marron foncé c'est très beau pour l'hiver. Voilà donc c'est des couleurs شابين وشوفوا هذه لا كولور تاع الفيرني تاع توب فيس عجبني فريمون توب فيس عجبني فريمون عجبني و ابروبو راني حليت اون نوفيل شان يوتيوب تشوفوها ها ديريها مكتوبه هنا شان يوتيوب جديده هذه لا شان يوتيوب نعمل لكم فيها لي ميك اب ولي كونساي دو بوتي كلشي على لي شوفو كيفاش تخلطوا لا كولور راني عملت لكم دايوغ بليزيور فيديو تخلطوا لا كولور لو فيرني دروك تفكرت كي هضرت على لو فيرني تفكرت عملت اون فيديو كيفاش تابليكيو لو فيرني وكيفاش تكون فريمون سي تري بو لي زيتاب باسكو كاين بليزيور ايتاب لو فيرني كيفاش تابليكيوه عملت لكم ان ميك اب ليجي تاع تو لي جور وهذا لو ميك اب داخل في ليليغونس والله تدخلوا تشوفوه الي تري امبورطون هذا لو ميك اب في ليليغونس ميك اب تحسوا ما راكمش عاملين ميك اب وهو ليجي شباب سي اليغون سي شيك فيمينا تحسوا كيما نقولوا ماشي هذاك المبرقع حاجه شابه فوالا دونك وان شاء الله دوك نعمل لكم بليزيور فيديو هاد لاشين يوتيوب ان شاء الله يا ربي الى ربي كتب وسبت الوقت نعمل لكم لي ميك اب ديفيرون ميك اب ايتو دونك دخلوا لاشين يوتيوب انستغرام جديد حتى هو كما راكم تشوفوه لا لو ميم نو سي نور باربي سي الاسم تاع لو صالون تاعي فوالا دونك مرحبا بكم عندي في لاشين يوتيوب في الانستغرام دونك كاين عاود ان فيرني عاود واحد اخر هذا لو فيرني حتى هو اللي تري بو سي ان غرونا موف سي تري بو هذا لو فيرني دونك هادو سي كاين عاود هاد لا كولور
هادي الي تري بال، هادي الغري حتى هي تعجبني. دونك هادو سي دي كولور اللي انا جو لي مي طول طون في ليفر طول طون. زعما جو مي با دوطخ كولور ابار لا دي فوا نلبس ان روز ولا لو جو مي ان روز، ما طول طون جو مي هاد لي كولور. فوالا دونك هادي سي ابروبو دي فيرني. بون je vous ai pas parlé على الانستغرام اللي حليته مع لاشين يوتيوب. الانستغرام حتى هو نحط بوبليي فيه لو طرافاي تاعي لي جو طرافاي في لو صالون، لي شينيون 3 دي تو كلشي تشوفوه. ودوك انا نعمل لكم ان شاء الله دي ستوري، نعطي لكم دي كونساي دو برودوي هكذا نشريهم نتستيهم في هذا الانستغرام. والانستغرام تاعي الاوفيسيال تاع دي شحال سي نور كما راكم تشوفوا وورلد تاع لاشين يوتيوب. هذا بون دخلوا اللي يحبوا لي باسكو هاد لاشين راني عملتها لي كونساي دو بسيكولوجي، لي كونساي دو بوتي، خاطي لي ميك اب، خاطي لا تينتور، خاطي لي ماش، خاطي لاشين اخرى عملتها بوغ سا. دونك اللي تحب لي كونساي دو بسيكولوجي دخلوا عندي في لاشين يوتيوب هذيك اوفيسيال. اللي ما يعرفوش ما عارفينش نعطي دي كونساي دو بسيكولوجي هكذا دي بتيت فيديو وبزاف لي تروك. والله دخلوا تشوفوا سي دي تروك اللي يهموكم. فوالا وان شاء الله غير نسيب الوقت ونعطي بلوس في سبيل الله. بون نهضر لكم اون ميم طون حتى على حاجه حتى هي الي فيمينين، سي بو، سي اليغون، سي شيك. فوالا سي هادو سي لي فوزونغل. لي فوزونغل تحملوهم انا جيتي كونتر لي فوزونغل اون بيريود، جيتي كونتر. بصح من بعد بديت نعمل دي فوزونغل اللي يجيو ناتوريل، ما يجيوش. انا ما نحبش هذاك اللي طوال، نحب حاجه ناتوريل تكون هكذا غير شويه طوال على لي زونغل تاعي. سي بو سي فيمينا تو. كنت نعمل هكذا خطره على خطره جو في لي فوزونغل. دونك نتوما خطره على خطره فو فات لي فوزونغل. بون جي فولو اسيي هاد لا لونغور، جي جامي اسيي اون لونغور. بون جي اسيي بصح با رارمون جو فو اسيي هاد لا لونغور ودوك نعملهم ان شاء الله. فوالا دونك سي اليغون خطره على خطره هكذا. عملوا هكذا لي فوزونغل تحسوا لا فيمينيتي، ليليغونس، سورتو ليليغونس فريمون تحسوا هكذا حاجه شيك توب. فوالا دو طون زون طون فات هكذا دي تروك هكذا كيما لي فيرني تو سي بيان بور النفسيه تاعكم بور فو. فوالا دونك الحاجه عاود حاجه لي امبورطونط c'est se démaquiller. Se démaquiller, c'est une phase qui est très importante, très importante. C'est تحميو la peau تاعكم، c'est تنحيو هذوك لو ميك اب اللي تكونوا عاملينو. فرانشمون سي il faut se démaquiller. بون جبت لكم هذا الاوميسيلر راني ديجا هضرت عليه بليزيور فوا، وعاود راني هضرت لكم عليه بليزيور فوا، و سي با لا بين نعاود نقول لكم ما هو اسمي عمل هذا الاوميسيلر. سي c'est un homicellaire démaquillant, démaquillez le visage تاعكم ولا تشريو n'importe quel démaquillant, vous démaquillez le visage تاعكم. c'est important pour l'élégance. علاش؟ باسكو كي ديماكيي لو فيزاج تاعك راك تحميه من هذاك لو برودوي دو ميك اب كيسرقد به. يفو لا بو تكون بروبر pour qu'elle respire. فوالا وراني عملت لكم كومون لافي لو فيزاج اي تو. تشوفوا لا فيديو اللي ما شافوش لا فيديو دوك تشوفوها هنا الفوق، ولا راني نعمل لكم حتى لي فيديو في لا بار دانفو. دونك جيسبر كو راني هضرت على كل شيء ابروبو دو لا بروبرتي في ليليغونس. الا تفكرت حاجه واحد دي تروك واحد اخرين نعمل لكم اون فيديو زوجه بوركوا با. بصح هادو سي مهمين، سي امبورطون. ايه البيديكور، جي با بارلي دو لا بيديكور حتى هي عملوا البيديكور دو طون زون طون. il faut faire pédicure. بون اللي ما عندهاش لي مويان تشوف في اليوتيوب وتشوف كيفاش لي تروك اللي تشريهم. الا تغزر باسكو عاود تروك خصك تكون تعرف تعملهم وتغزر في راسك. سينو تمشي عند اون استيتيسيان مره في 3 موا ولا معليش تلايم وتمشي عند تو في بال. فوالا اي حاجه امبورطونط. فوالا il faut épiler le visage, il faut l'épilation du visage. اما لو لازر تعمل ابيلاسيون او لازر. وباي ذا واي انا نعمل ليبيلاسيون
او لازير اللي تحب تجي تعمل ليبيلاسيون عندي في الصالون مرحبا بكم في تلمسان. انا سي جو سوي الجيريان، اون فيل في الجيري سابيل تلمسان. اللي عايشين في تلمسان يجيو لعندي وتحبوا تجيو اجيو، بون ما تحبوش ما دبر راسكم كل واحد حر. بصح اللي يحب يعمل ليبيلاسيون لازير انا جو في باسكو ماشي بزاف اللي يعملوا ليبيلاسيون لازير. ودوك نهضر لكم على ليبيلاسيون لازير وليبيلاسيون دوك نهضر لكم عليها ونهضر لكم على اون اوتر ايبيلاسيون حتى هي، باسكو كاين اللي ما عارفينش لا ديفيرونس بيناتهم. واسم يعمل لو لازير بصح ماشي في هاد لاشين الاخرى. جو سي با اسكو في هذه ولا لاشين الاخرى، جو سي با راني هذا ما جو بونس الاخرى. فوالا دونك هذه هي ليبيلاسيون او لازير ولا ليبيلاسيون ا لاسير. خصكم تعملوا ليبيلاسيون لو فيزاج. يفو اونليفي كاين اللي ما عندهمش، كاين اللي عندهم ما عندهمش، وميم اللي ما عندكمش وعندكم ان دوفي يفو اونليفي لي بوال. انا بور موا سي با بيان تخلي لي بوال هكذا في لو فيزاج تاعك. بون ابار اللي ما عندهاش كامل سي بون ما عندكش. بصح لي سورسيل يلفو نيتوايي لي سورسيل. انا شوي كونتر نحيو ماشي نحيو، كل واحد حره، كل واحد يعمل سكيل فو. انا مانيش هنا باش كل واحد يفي سكيل فو. بصح انا مون بوين دو فيو و جو ريسبكت لي غو لي بوين دو فيو جو ريسبكت. انا بصح مون بوين دو فيو انا جام با انا نحب نيتوايي لو سورسيل. و سي با حرامه راهم كاينين كي تنحي كل تترقق وتنحي هذيك لا فورم، هذيك هي اللي حرام. بون ما نطولش عليكم ندخل لكم في هذا السوجي. دخلوا اليوتيوب وشوفوا، وكل واحد حر اللي يحب ما يعملش ليبيلاسيون لي سورسيل ولا عنده هذيك ليدي بدي حرام ولا حر. انا مانيش هنا، انا بصح راني عارفه بدي ماشي حرام، بصح اللي عنده هذيك ليدي نورمال. دونك بصح اللي عارفه بدي ماشي حرام ونورمال وبوغال زعما مره على مره نو il faut toujours faire l'épilation des sourcils. C'est très important l'épilation des sourcils. Le يبان c'est beau, c'est élégant, vraiment c'est important. Voilà. Donc هذه هي je pense j'ai tout dit على la propreté et tout. كما قلت لكم اذا تفكرت كاش حاجه ولا راني نقول لكم يا با بروبليم. دونك سا ما في ان بليزير اللي عملت لكم هاد لا فيديو. فريمون توحشت نعمل لي فيديو في لاشين يوتيوب والله. فوالا الوغ جو فو لاس على بروشين فيديو ان شاء الله، ويا ربي تكون بيانتو، يا ربي نعمل لكم دي فيديو هكذا، يا ربي ان شاء الله. فوالا الوغ تهلاو فراسكم و جو فو لاس على بروشين فيديو. باي.